احنا خاطينا، احنا ما نتعداش، وسبق لي وقلتها، ما نتعدى حتى على واحد، وما نحبش الحرب لان نعرفوا قيمة الحرب. الشعب اللي ضحى بالتضحيه تاعنا يعرف قيمة الحرب ويعرف قيمة التضحيه. اذا مانيش نبحث عن الحرب، ولكن اللي تعدى علينا راها ما تحبسش ما تفرش. هذا عهد اعطيناه لبعضنا بعض، ومن تعدى حدود الجزائر فقد ظلم نفسه. اذا ما نحوسوا، on cherche personne، بصح اللي يحوس علينا راها يبدا هو، والله ما تنتهي. ونقسم بالله كرئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية ما نتعدى على حد. اللي يتعدى علينا يندم على النهار اللي زاد فيه، لان احنا ما نحبسوش. تجيني بالكلام الحلو، معليش، كلامك نديرو على جهة، بصح راني شاد حجره في يدي، تخرج على الصف نعطيك.